مقابلا معاديا مناظرا مدرسا مشرفا مفرقا مؤثبا مجسرا مقلدا محترما بنسمية بأسمية بسطحية بسطات الكمال الحق ثم نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وحده لا شريك له وحده لا عز له ولا جد له ولا جهد له ولا مقابل له ولا مناظر له ولا نظير له ولا ولد جلد بدك دد بدك بدك ايفا حد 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 بدك جد ملا لا اله الا الله وحده لا شريك له لا نظم له ولا حكم له ولا رسم له ولا حكم له ولا قسم له ولا جبن له ولا جنان له ولا بين له ولا بنان له ولا جنان له ولا أجفان له ولا بين له أجن له حسن له عزم له أجفان له إرفان له إطفان له ولا لسان له ولا جسد له ولا طاق له ولا كيف له ولا شكر قدر له ولا بزم له نظم جزم له صعب أدبنا كيف بلدنا جذب زوجتنا حوزتنا زوجتنا نظافتنا إدارتنا إدارتنا إدامتنا إشارتنا ولا مشري له تجربته قاضيا جدا حاكما نظم قاضيا جدا قادرا جدا يعذرا قهر قابل القدر قابل العجر ناظرا جدا ثم نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا وأيدنا وسيدنا وحبيبنا أسعدنا وأجدرنا وأجدرنا وأجهدنا وأكبرنا وأصفانا أولى أبدا أجلى آنا أرفع أجلى أهلانا سيدنا سيد ساداتنا سيد عذاباتنا يوم الحساباتنا بعد عذاباتنا ناظر حساباتنا ثم نشهد أن سيدنا محمدا واشهد أن من لا نبي بعدنا ولا رسول له ولا رسول له ولا رسول له ولا كذب بعدنا ولا خلة بعدنا ولا نسبة بعدنا ولا جلة ولا جمة ولا دبرة ولا دبرة ولا هجرة ولا نسبة ولا حجة ولا كتابة ولا سنة بعد سنة ولا سنة بعد سنة ولا إطاعة بعد إطاعة ولا إبادة بعد إبادة ولا نظم بعد نظامة ولا نظم بعد نظامة ولا حب ولا بعد حبنا ثم نشهد أن سيدنا سيد أزواجنا أزواج أربعنا أربع أكبرنا أكبر أجدرنا أجدر أجمرنا أكبرنا أكبر آخرنا آخر آدمنا آدم آخرنا أنفعنا أولانا أرفعنا بحضبتنا بحضبتنا بسطرتنا بخلوتنا بخلوتنا إمامتنا هدايتنا رسالتنا ولايتنا أرادتنا حجتنا بنظمتنا بملتنا بإذلتنا بحسبتنا بنجمتنا أزعمتنا بجامتنا صباحتنا بلاغتنا بحضبتنا وجلبت وجبتنا جدت ومدت وإدت وصدت صداقت بالآخر بالآية وحسبتنا سيدنا وأزواجنا
رفيقنا وأرفقنا خيارنا وأزوانا عنايتنا وأعنانا عنايتنا وأبنانا نظامتنا وأنزلنا وأنزلنا وأحسننا وأجملنا وأوسعنا وأقوانا أنزلنا هذه سبيلنا هذه سبيلنا وعدت جميلنا وعدل جميلنا عادل سبيلنا بزجر مبين جبين كبير نبيل كسور جبين ثم نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا نشهد أن معزنا نشهد أن أيدنا نشهد أن ناصرنا نشهد أن حافظنا نشهد أن خاتمنا نشهد أن قاتلنا وقاتمنا وناظمنا ورافمنا وتعلينا وحسننا أحمدنا وحليلنا محبوبنا بحمدتنا بحمودتنا بحمادتنا بحجابتنا بحجابتنا بهدايتنا خليل بولاية نبي بنبوة رسول برسالة صديق بصداقة أكبر بأبدية أكمل بأبدية خاتما بنظامة ثانيا بتلاوة خاتما بهزامة خاتما بقدامة حجة بهدى ظاهرة طاهرة قاهرة جاذبة جاذبة مبتنة مدمرة مدمرة مسرفة مشرفة اللهم نشهد أن سيدنا وسيدنا سيدنا نشهد أن سيدنا سيد إمامنا سيد أسمانا سيد ألسنتنا سيد أجهزنا سيد أوجدنا سيد ناظما سيد عاقبا سيد أعظما سيد أكبرا سيد أكبرا سيد أمهرا سيد آملا سيد أرقام أولى سيدا أكبر أنفى سيدا أكبر أبقى أولا بقول بحال جمال منال وقت ومقال اعتمال وإناد ونفاج ومهراج وصفة صفة أسفة النبرة إلى سدرة إلى منتهى الغنى ثم أوحى إلى ربك نشهد أن سيدنا وسيد ساداتنا سيدا مسعودا سيدا كبيرا سيدا محمودا سيدا حبيبا لطيفا نجيبا حبيبا قصيبا حبيب العافيتين صادر الدارين إمام العالمين والكونين إمام الكمل والقرار والقرار والعظمة والنظمة والكل والأعظمة والأكبر والأكبر الأكبر والأكبر والآمرة آمرنا آتقنا آصبنا آنسنا آبرنا أحكمنا ثم نشهد أن سيدنا ثم نشهد أن سيدنا وسندنا وشفيعنا رفيعنا إكرينا إكرينا رزقينا شفيعنا منينا مزيمنا نزيمنا درا يتيمنا دهرا مليدنا كتابا مبيننا
عند طوفان عند بحران عند غثيان عند طغيان هو على الفجال المهجى هو على السنة المصطفى هو على البهجة المرحلة هو على مراحل ومحافل بحجته القاهرة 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 المبكرة الزاهرة القاهرة بسنته العليا قرى هدى قلوى عليا على عرفا حتى تلا ثم تدلى فدنا ثم تدلى فكان قاب قوسين او ادنى الى عبده ما اوى ثم صعد ثم هبط ثم نزل ثم خسف ثم خسف ثم خسف إلى الأرض العراء إلى جنة في السماوات العلى وإلى أرضنا السفلى بحجته بحسنه وبنطقه وببنانه وبلسانه وبعدوانه وبحجبه حتى ولو الآخرة خير له من الأولى. ثم نشهد أن سيدنا وسندنا من يترقى بسنته من يترقى بعادته من يتجمل بعشقه أو يتنور بأبكه أو يتمسى بأركه بجبين متين وبهجة ساطعة وبفضل صادقة أو يتنزى برفل وبفخر وبنذر وبفجر وبجهر وبجهر وبنذر وبجبن وأمان الإيمان القرآن عند طوفان وسلطان أن نشهد أن سيدنا مؤيدنا محمدا عبده ورسوله. نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا محمدا سيدنا أحمدا سيدنا أشرفا سيدنا أرفقا سيدنا أحسنا سيدنا أجملا سيدنا أمطنا سيدنا أطول منن سيدنا أطول بهن سيدنا تاج السنن سيدنا نادر بهن سيدنا تاجي بدن سيدنا ناهر بهن هادي سبل فخر الرسل نادر جدل عادل خجل بعد البدل ثم نشهد أن سيدنا وسندنا وقمدنا بحمودة أحمدنا بحمد أحمدنا بنظم أنزمنا وبقدم أقدمنا تسليمنا نشهد أن سيدنا بلطف سيدنا بحزم سيدنا بنظم سيدنا بمبعثة سيدنا بعبادة سيدنا أولنا في العبادة والإطاعة واللياقة والشرافة والإمامة والإمامة والنزاوة والرسالة والولاية والخلافة والسماحة
والملاء والبياء والبناء والنظام والقرادة والإقامة والإقامة والقيادة والهجة والطاقة واللطف بالمنام ثم نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا نشهد أن محبوبنا نشهد أن مقدرنا محمودنا نشهد أن وسيلتنا بذات وصفات آداب وآيات محفلات وراحلات مناسات ومجازات ومطاقات ودعاقات وشرافات بحجة وكمال ثم نشهد أن لا إله إلا الله لا شريك له بقوله لا شريك له بقوله لا شريك له بقوله لا شريك له بسبحانه لا شريك له بقرآنه لا شريك له ببيانه لا شريك له بسبحانه لا شريك له بنظمه لا شريك له بإدارته لا شريك له بنظارته لا شريك له بصورته لا شريك له بزينته لا شريك له وبخدمته لا شريك له وبحكمته لا شريك له وبأمانته لا شريك له وبقوته وقوته وقوته لا شريك له وبخلقته لا شريك له وبجلوته لا شريك له وبخدمه عدله فضله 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 لا شريك له وبسيرته وبطهورته طهارته أسيرته وذكرته لا شريك له وبحكمه وباسمه وبعزمه وبفخره وبفخره وبعزه وبفخره لا شريك له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وبنظمه لا شريك له وبسيرته بالحركة لا شريك له وبصورته بالسكون لا شريك له وبنظمه على جلوسه لا شريك له وبأيمانه يمينه لا شريك له وبفوقه عدله لا شريك له وبسلطانه لا شريك له وبعدله لا شريك له عينين له بالفرقتين والدارين له بالحرمتين إمام الشرقين الغربين العظمين الكبرين حبيب محمد الحسن نبي عبد الله الحسين سيد الدارين لا شريك له في السيرة والجمال ثم نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له من يتقرب بغيره أو يتوسل إلى غيره أو يتحمد إلى غيره أو يدومه إلى غيره أو يستعنف إلى غيره أو يستغفر إلى غيره أو يصبر إلى غيره أو يهبط إلى غيره أو يقفز إلى غيره أو يدعو إلى غيره أو يتفرق بغيره أو يتنبه بغيره على خلاف الفكرة على خلاف الأثر على خلاف الهجرة على خلاف السنة على خلاف السنة على خلاف الملة فعليه اللعنة والغضب والغفران لا شريك له لا شريك له قدرا وقدرة لا شريك له حياة وذاتا آتاتا لا شريك له آواتا وجماعة وناسبا لا شريك له حكمة وحجة لا شريك له
عظمة وذلة بحكمة لا شريك له عظمة بحجم وفتح وجذب ونذل كرام وكسب سلطان حسب وطلبوت باللاهوت في عالم ناسوت لا شريك له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا نشهد أن سيدنا توصيفنا سيدنا بتحسيننا سيدنا بتقديرنا سيدنا بتوجيهنا سيدنا بتكريمنا سيدنا بتوفيرنا سيدنا بتدبيرنا سيدنا بتسريرنا سيدنا بتوجيهنا سيدنا بتوجيهنا سيدنا بتفريدنا سيدنا بتمجيدنا سيدنا بتوفيننا سيدنا بتحويلنا سيدنا بتدبيرنا سيدنا بتبديلنا سيدنا في ديننا على سيدنا في أديننا أوضاعتنا أطباعتنا أمجادنا هو سيدنا في لطفنا هو سيدنا في تلاوتنا وجدامتنا ونظامتنا حتى جماعتنا جمالتنا هو سيدنا هو في التدبير في التنفيذ في التكبير في التكبير في التكبير في التشريف في التوقير في التعطير هو سيدنا سيدا مطلقا إماما مطلقا إماما مطلقا إماما مطلقا مقبلا مطلقا مفننا مطلقا مفننا مطلقا أشهد أن سيدنا محمدا سيدنا محمد سيدنا إلا الله وحده لا شريك له الشرك لا شريك له الشرك لا شريك له الشرك لا شريك له الحياة لا شريك له الصفات لا شريك له آيات لا شريك له آيات لا شريك له أسماء لا شريك له أسماء لا شريك له أسماء لا شريك له آنات لا شريك له إطاعات لا شريك له أهديات وهجريات وقلبيات وقلبيات وسيميات علميات وكائنات موجودات ومقدورات منصورات وسيدنا لا شريك له اللهم نشهد أنك الله لا إله إلا أنت قال نبيك وخليلك نبيك نبيك صديقك أتقاك نبيك أنصاك رسولك أرسلك أنذرك صراطا بآيات قل ادعوا الذين زعمتم من دوني فلا يملكون من كتمي قال نبيك ورسولك إن تدعوهم لا يسمعوا دعاءكم ولو سمعوا ما استجابوا لكم فيوم القيامة يكفرون بشرككم ثم قال حجتك ثم قال دليلك أموات غير أحياء ولا يسمعون أيام يبعثون قال حجتك ثم قال دليلك ثم قال خليلك ثم قال جليلك ثم قال حبيبك ثم قال مولاك وليك ثم قال نبيك ثم قال مدينك من أضل ممن يقول الله
يستجيب له إلى يوم القيامة فضل دعاء الغافلون أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له الذي قلت في حقه في قدره في قدره في نسبه في نسبه صلوا عليه وسلموا تسليما فقلت إن الذين يؤذون الله ورسوله فقلت هكذا إلى ما لا نهاية بصلاة وزكاة عادات آيات وبنظم وبسيف وبنجم وبحرف وبحرف وبخف وبحسن وبعدل فضل نسل جبل غزل اللهم نشهد أنك الله لا إله إلا أنت سبحانك إني سبحانك إني سبحانك إني أكون من الجاهلين سبحانك إني كنت من الخاسرين سبحانك إني كنت من الظالمين ثم نشهد أن سيدنا ثم نشهد أن سيدنا ثم نشهد أن سيدنا أظهر فينا أقبل فينا أظهر فينا أسفل فينا أظهر فينا أظهر فينا أكثر فينا أتى في التوحيد والسنة عابر الكافر الكفر والبدع التوحيد والسنة مبين العبادة سيد العادة قادر الجدابة ناظر العبادة واضح العبارة ناظر الكتابة اللهم نشهد أن رسولك إمامنا نشهد أن رسولك إيماننا رسولك عنواننا رسولك إذعاننا رسولك أوصاننا رسولك أجفاننا رسولك أجناننا رسولك لساننا رسولك بياننا رسولك قبولك حبيبتولك ناظر جلولك أزماننا إيماننا عنواننا عند طوفاننا طغياننا نسياننا أذباننا لذباننا هو مرزباننا اللهم نشهد أن رسولك هو قبولك وأصولك بفضولك بملمة فضولك قادر رسولك مبين وصولك بوحدة رب جليل نزولك اللهم نشهد أن رسولك بين على دين أكثر على دين غلب على دين غلب على دين كله نصرته يسرته وانصرته أذكرته أكبرته ألهته جللته جملته نصرته صورته أنصرته كبرته أكبرته جسرته نذكرته اللهم بلطفك العزيز بنعمك الجبي بلطفك القوي وبقدرتك القوية الجبية البدية ثم نشهد أن سيدنا الذي جادل فيك الذي عادل فيك الذي نصر فيك الذي نصر دينك الذي هو أشهر من الخلق أشهر من الخبز أشهر من الليل أشهر من الخبز أشهر من النجم أشهر من الجماع والنهار والديار أشهر من القرآن أشهر من المجنون أشهر من العزم أشهر من الجزم أشهر من الحزم أشهر عند أعدائنا أشهر عند فقدائنا إن أشهر
البحر عند نجمعنا أحبائنا أحبابة أخلقة أكبرة أكبرة أشرفة أحبرة أكبرة أكبرة هو كثير هو نذير هو بدر هو منير هو سراج هو منير هو نجم وبشير هو عزيز وكبير جد وكثير اللهم نشهد أن سيدنا اللهم نشهد أن سيدنا ونشهد أن سيدنا شكيت اسمه باسمك شكيت اسمه باسمك إذا قال المؤذن في الخمس أشهد ذكر دينك عرفين توحيدك أكثر وكبر بوحدة سنة نبيك اللهم بالثواب الأعظم وبسنته الطاهرة وبسنته القاهرة سنته الكاملة سنته الكملى سنته العليا سنته الغلبى سنته الحسنى وبقوة المهدى وبأسوة الحسنة سنته الجاذبة أهد أركان حقيقت قل هو الله أحد والمكافة میں تنو جانے تو اللہ الصمد لم يلد يعلم ولم يولد وهل جاءت به لم يكن حافظ ترى ناظر له كفوا الناس ثم نسر مثبت وفتبت بإخلاص وبشرع وبسود وبحكم وبحجة وببيان وبلسان ثم نشهد أن سيدنا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم كنتم خير أمة أخرجت للناس سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين اللهم صل كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم صل على محمد بعدد من عمل وبعدد من فقل وبعدد من فعل وبعدد من عدل وبعدد من سفل وبعدد من شلل وبعدد من فلل وبعدد من عمل وبعدد من عدل وبعدد من عدل وبعدد من غزل وبعدد من نزل وبعدد من عجل وبعدد من سجل وبعدد من ضج وبعدد من حج وبعدد من حج وبعدد من مجد وبعدد من أراد وبعدد من أردت أدبت وأعطيت وأنكرت وأدبرت وأذكرت اللهم صل على محمد وعلى
محمد وبارك وسلم ثم صل عليه ثم نزل عليه ثم جلل عليه ثم جلل عليه ثم نزل عليه اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت كما آدبت كما ناصرت كما نزلت نصرت جدرت خلقت جدرت نجمت كما أجلت كما أجلت كما أدبرت كما أعدلت كما أكبرت كما أحسنت كما أعلمت كما أهدبت كما أهدبت كما أنذرت كما آخرت كما آخرت كما أسريت صل على محمد بعدد من هديت وبعدد من عاددت وبعدد من صاحبت وبعدد من كذبت وبعدد من نجحت وبعدد من أفعلت وبعدد من جملت وبعدد من خللت وبعدد من أبطأت وبعدد من كرهت وبعدد من أردت وبعدد من أراد إلى يوم التلاق وبعدد من عذاب إلى يوم العذاب وبعدد من خطاب إلى يوم الكتاب وبعدد من نظم وبعدد من قدم صل على محمد وعلى آل محمد اهدنا محمد أديننا أهدنا محمد رفيقنا أرفقنا محمد شفيقنا أشفقنا محمد حميدنا أحمدنا محمد نبينا أنزلنا محمد نجومنا نجمتنا حكمتنا لطفنا ألطفنا محمد شهدنا أدخلنا محمد قلبنا أكسبنا محمد نورنا ومنيرنا وأنوارنا محمد قلبا سعادتنا محمد قلبا ولایتنا محمد قلبا إمامتنا محمد هدايتنا محمد نجمنا عزيمنا قطبنا وحجتنا محمد صل على محمد وعلى آل محمد كلما ذكره الذاكرون الشاملون المخلصون الموحدون الجميلون المطابقون المقادرون المقاصرون المفسرون الصابرون الفائزون الراشدون المؤمنون الصديقون الصادقون المتقون المصلحون المغفرون المحترمون المعصمون اللهم صل على محمد وعلى آل محمد جمال جمال محمد شكل كمال محمد لطف جمال محمد جمال جمال كمال طاقت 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 شدت شدت محمد اللهم صل على عزت مدت شدت بكرة الأمة خدمة محمد اللهم صل على جاگت ناگت حج بچے چھاتے مگر نگر قبر محمد اللهم صل على نسل محمد نسل نظامت محمد اولا ولایت محمد اکبر جزامت محمد اللهم صل على بنان محمد جنان محمد سقفان محمد رجلان محمد عینان محمد اجفان محمد زهران محمد ادبان محمد ابدان محمد لهجان محمد عطینان محمد سقفان محمد بنان محمد نجم محمد اسم محمد ادب محمد خاتم محمد ادب محمد جسم محمد جسم محمد اللهم صل على ادب محمد يكون محمد فتون محمد اصول محمد حصول محمد حصول محمد اللهم صل على بدن محمد بطن محمد صل على اصل نسل وصل فضل محمد صل على قبول رسول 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 محمد اللهم صل على آلين محمد كما لين محمد
طرفين لمحمد ضربين لمحمد دارين لمحمد مالين لمحمد صالحين لمحمد حسن حسين محمد قتل نسين محمد حسين محمد رزقين محمد كسبين محمد احسين محمد مرفقين لمحمد سنان محمد أسدين محمد أسد محمد كفار محمد أداء محمد هداء محمد رضاء محمد استغفار محمد اللهم صل على محمد وعلى آل محمد آل محمد مهل محمد مهل محمد مهل محمد جسم محمد وزن محمد اسم محمد نطق محمد جزء محمد فقر محمد ذکر محمد حکر محمد قسم محمد جسم محمد قسم محمد خوضت محمد زوجت محمد مهرات محمد مهرات محمد مهرات محمد میقات محمد میلاد محمد میلاد محمد اللهم ناظرت محمد صدیق محمد عزیز محمد صدیق محمد صدیق محمد رشید محمد صدیق محمد اللهم صل على یاد محمد صحاب محمد کتاب محمد حجاب محمد اصحاب محمد کتاب محمد نجات محمد عمر بن الخطاب محمد اللهم صل على فضان محمد اعلان محمد بجان محمد انتفان محمد اجفان محمد اجفان محمد وفتان محمد انجان محمد جدان محمد لہجان محمد عثمان محمد نبی محمد نبی محمد نبی محمد ولی محمد علی محمد صلی اللہ محمد آخرت محمد ناظرت محمد مہاجرت محمد فاطمت محمد باخرت محمد باخرت محمد قوت ناظمت محمد وزیرین محمد عینین محمد حسین محمد شمسین محمد قمرین محمد ابکرین محمد عمرین محمد تثبیت محمد تثبیت محمد تعویذ محمد تعویذ محمد تثبیت محمد تثبیت محمد تثبیت محمد لیلت تعریف محمد محمد تعظیم محمد تکریم محمد توسیع محمد توسیع محمد تحصیل محمد تکمیل محمد تکمیل محمد عقد جذب نجب مذہب محمد عداقت حصت خلوت جلوت طلبت محمد نظمت جذبت امامت ولایت محمد تلاوت شدت جدت جہدت اوقات محمد صفت خطبت حلوت جذبت جذبت حلوت محمد عبادت محمد عبادت محمد